لمين هذا الورد؟ شوف. الله. تعرف وين هذا الحكي؟ وين؟ تعال لك. يلا. شايفه هذا الزلمة؟ هذا مين؟ مؤسس محلات السلطان. هلا بالزعيم. الله يجزيك. حبايب ابو عمار مؤسس محلات السلطان بالشام، اللي هلا منتشر تقريبا بكل العالم او بالشرق الاوسط. نورت الرياض. اهلا وسهلا. شو بدك تدوقنا؟ شو عامل لنا للرياض؟ شو ما بدي ادوقكم، يلا. شو بدك؟ تفضلوا شرفوا، اهلا وسهلا. اول شيء عامل لك تشكيله حلويات الشرقية الكاملة. بيستاهلوا اهل الرياض، غيره؟ نجي للمعمول بتمر وبالفستق وبالجوز، ثلاث انواع للعيد. دوقنا. هي بالفستق، هي بالعجوه. والله شو خلت نجوم. احنا طيبين. صح، صح. هلا بدي اورجيكم اكله المدلوقه اللي ما بيعرفوها غير اهل الشام. حلويات السلطان صار بالرياض يا كابي. هي اسمها مدلوقه ليش؟ كنافه مدعوكه بالسمن العربي وبيدلقوا عليها القشطه دلق. هذه المدروقه كان يقول عنها؟ ايوه، هي بتلاقيها ببلودانيا على ميدانيا. بتلاقيها بميدانيا مثل حرستانيا وبلودانيا. حلو والله. شوية فستق حب كمان بقى لازم تذوقوا بعد كل هالعناء هذا، ها؟ اي والله. بسم الله. متى اعطيني رايك بطعمتها شلون بالاخير بعد كل؟ والله طلعت طيبة. لا يا زعيم واخا. اول مرة اجربها انا. طيب وين الاتقال؟ هذا نهش رمضان وهي ابداعات السلطان. بسم تحت الله. معك حمار. لك اخي اضرب الله يا كبير. غيره. كنافه، تفضلوا على الكنافه. يلا. يلا. بدي اياك تسمع لي على الشوفه وتشوف لي على السمعة. ايوه يا سلام على الشلالات. هي عبارة عن كنافه خشنه بالقشطه، عندهم كنافه خشنه بالجبنه. هلا حنطبق لكم برج السلطان. هي فستقناها. دلو. وانت جاي من الملك عبد العزيز، مو اول لفه، الثانية بعد مساعد العنقري. كول كول اخي اكتبوا على جوجل حلويات السلطان بتوصلوا على طريق العروبة، انتم رايحين على المملكة شقيتوا لله بس. هي راحة بالقشطه، راحة تبع السلطان بالراحة الممسكه. هي محشيه قشطه، راحة محشيه قشطه. هي من اطيب الاكلات اللي حتذوقوها. بسم الله الرحمن الرحيم. شرفتونا بحلويات السلطان، وين ما رحتوا على حلويات السلطان حتلاقوا التشكيلة نفسها ان شاء الله. نحن معكم متواجدين باول فرع بالرياض، هلا موجودين بكل انحاء العالم افرع السلطان بنفس الجودة وبنفس ال quality. عم نستناك بجده والدمام وباقي باذن الله المحافظات نحن السعودية. حاضرين ان شاء الله. قول لهم وين ما وين، وين ما وين، حياكم الله. حياكم الله.